الحلقة اللي فاتت من الشغل في الشركات أو كواليس الشغل في الشركات كانت الحلقة التانية. جالي كمية كومنتس تحت تقريبا كلها بتتمحور حول نفس الفكرة، اللي هو أنا ما عنديش خبرة أو أنا فريش جراديويت، يعني لسه متخرج، ما عنديش خبرة نهائيا، ما اشتغلتش على بروجيكتس أقدر أحطها في السي في. طبعا احنا كنا بنتكلم عن السي في وازاي تحطه وازاي ترتبه وايه افكار المشاريع والكلام ده كله. فانت لو انت ما عندكش اصلا مشاريع، فهنا هتبقى بس في نقطة بسيطة قوي، اللي انت اول حاجة لازم تقتنع بحاجة صغيرة قوي يا صديقي، ان كلنا ما كانش عندنا مشاريع اول ما بدأنا. يعني حط دي في دماغك الاول، ان انت مش متأخر عن حاجة. ده طبيعي اللي انت لسه متخرج او اللي انت لسه في الكلية، فطبيعي اللي انت ما يبقاش عندك مشاريع كبيرة تحطها تفتخر بيها في السي في. ده نورمال، ده الناس كلها كده. فما تقارنش نفسك او السي في بتاعك بسي في واحد مثلا عنده 10 سنين خبرة. يعني المقارنة مش هتكون فير ومش هيبقى منطقي اللي انت تقارن ما بين الاتنين. طيب نعمل ايه؟ لو انا لسه متخرج هبدأ اشتغل على مشروع واحد، طبعا يفضل من وانت في الكلية. هبدأ اشتغل على مشروع واحد، مشروع كبير. وخد بالك ان المشروع ده ما ينفعش يكون مشروع من كورس. ركز في دي. يعني ما ينفعش تيجي تقول لي ايه انا عملت مشروع اي كوميرس اب اللي انا شفت له توتوريال على اليوتيوب فخدته زي ما هو كوبي بيست حطيته في السي في. اكس حمراء، ما ينفعش نهائيا. ليه ما ينفعش؟ لان بنسبه كبيره هتلاقي في مثلا 100,000 واحد عامل نفس اللي انت عملته، او في 50,000 واحد عاملين نفس اللي انت عملته. فمش منطقي ان انا اخد كود او اخد كورس كبروجكت واحطه في السي في. دي غلطه كتير قوي بيقعوا فيها. طبعا انا نبهت كتير قوي في الكورسز اللي انا بعملها على المنصه ان ما حدش ينقل الكود اللي احنا بنكتبه. احنا بنفهم الافكار وانت بتبدا ترتب افكارك دي جوه مشروع انت اللي اوريدي بتشتغل عليه لوحدك. يعني بروجكت فروم سكراتش، انت اللي ماسكه فروم A to Z. يعني انت بتتعلم الافكار، انت مش بتقلد المشاريع. يعني دي نقطة مهمة. يعني ما تروحش الكورس عشان بيشرح مليون فكرة مشروع، لا. انت تروح الكورس عشان هو بيديك افكار، بيعلمك الشركات شغالة ازاي، فحضرتك تاخد الافكار دي تبدأ تبني بروجكت لوحدك. مش هتفرق بقى تبني بروجكت باستعانة الاي اي او غيره، ده مش هيفرق خالص. المهم تبقى فاهم ايه اللي بيدور في الكود ده. يعني القوة دلوقتي مش في كتابة الكود بس، لا، هي القوة اللي انت تعرف يعني ايه ستراكشر، يعني ايه كود، يعني ايه ابقى فاهم كل لاين اوف كود بيعمل ايه بالظبط، ايه مهمته. مش فكرة ان انا اقعد اكتب كل لاين لوحدي. يعني دي برضو ايه نقطة خليها على جنب. فوانا ببني المشروع بتاعي لازم يبقى حاجه يونيك، ومش لازم تجيب لي فكره من الفضاء الخارجي. يعني انت لو عملت لي مثلا فكره مشروع مثلا اداره المهمات اليوميه مثلا على سبيل المثال، هل هتفرق معايا فكره المشروع انها تبقى كرييتيف، ولا يهمني انت طبقت ايه جوه المشروع ده؟ يعني مثلا واحد يحط المشروع بتاعه على السي في، الراجل ده مطبق كلين اركتكتشر، ماشي على السوليد برنسبل مظبوط، متعلم او بي كويس جدا، كاتب كلين كود، عامل ريد مي للبروجكت ده على جيت هاب، واخد لي سكرين شوتس وحاطط لي اي بي كي، او مش لازم اي بي كي عشان بيكسباير، حاطط لي سكرين شوتس، رفعه على جوجل بلاي واب ستور. لو عرفت، ما عرفتش خلاص، جيت هاب بيعبر عن البروجكت ده. فانا لما اخش اقرا الريد مي فايل دي، ده انا شفت كل الديتيلز اللي انت مستخدمها. ده انا شفت اللي انت مستخدم السوليد برنسبل، شفت اللي انت بتراعي الكلين كود، شفت اللي انت مركز في الديتيلز، شفت انت بتستخدم انهي ستيت مانجمنت. ده كل ده من ريد مي فايل من غير ما ابص على الكود نفسه. الريد مي فايل يا شباب هو اللي بيفهمني البروجكت ماشي ازاي، بالذات في الوقت اللي احنا فيه. وما تقوليش انا مش بعرف اكتب ام دي. يعني الفايل بتاع الريد مي فايل بيبقى ريد مي دوت ام دي اللي هو مارك داون. ما تقوليش انا مش بعرف اكتبه. انت لو رحت لاي اي ايجنت تعبان قلت له بعد اذنك اكتب لي ام دي فايل ريد مي للبروجكت ده، او حتى جيت هاب نفسه، او حتى اي انت شغال بيه، هيعمل لك واحد ام دي محترم يوضح لك الفكره الخاصه بالمشروع ده. كده
مشروع انت اللي عامله، مش اخده من كورس، ده رقم واحد. رقم اتنين، كاتب الكود بتاعه كويس جدا من اللي انت بتتعلمه من الكورسات ومن القرايه وكل حاجه، فانا بدات اكتب كود محترم. تالت حاجه، عامل ريد مي فايل محترم جدا جدا جدا، اللي يخش على الريبو خلاص هو عارف الراجل دوت والله متعلم الحاجات الفلانيه، فاذا الراجل ده متميز فيها وقوي فيها. وانا شفت ده بعيني في اكواد معينه، يعني شفتك وانت بتكتب الكود وبتعبر على اللي انت فاهمه، مش بتنقل حاجه وخلاص. طيب بعد ما تعمل مشروع خلصته ورفعته على جيت هاب وعملت له ريد مي محترم، تبدا في البروجكت الثاني. انت طبعا البروجكت اللي انت حطيته تروح حاطه على طول في السي في تحت البروجكت، انا عملت البروجكت ده، وده لينك جيت هاب بتاعي اللي انت مش نقله من كورسات وهيبان. يعني كده كده عايز بس اقول لك على حاجه صغيره قوي من مراجعات السيفيهات. يعني لما انت تبقى مثلا، انا دلوقتي تيم ليد، فانا ببدا اعمل ريفيوز لبعض السيفيز اللي بتيجي للشركه. طبعا بعد ما بتعدي فلتريشن من الريكروتر والكلام ده، بيجي لي مثلا 100 سي في 50 سي في. ما تقنعنيش ان انا لما اجي ابص على السي في انا مش هبقى عارف الكود ده كان مكتوب في كورس قبل كده ولا لا. هقول لك بعرفها ازاي بكل بساطه. هيجي لي مثلا 100 سي في منهم 50 عاملين نفس البروجكت بنفس الفكره بنفس الكود بنفس كل حاجه، ريجكت على طول. ريجكت انت او مش معنى ان انت شفت كورس، مع احترامي لكل اللي بيعملوا كورسات، انا بعمل كورسات ولكن انا بنبه على الناس. ما ينفعش ابقى انا بشرح لك كود في كورس وانت تحط لي في السي في. اولا انا بشرح لك افكار، مش بديك الكود. الفكره اللي انت تتعلم مظبوط، وكده كده الكود سهل، قلتها كتير قوي. الكود في الوقت اللي احنا فيه سهل، اي اي ايجنت بيجنريت كود بالهبل. القوه اللي انا ابقى فاهم الكود ده ماشي ازاي، انا فاهم الفلو، انا اللي متحكم فيه، انا اللي سايق الاي اي. ما اخشش الاي اي اقول له بيلد تو دو اب. ايه بيلد تو دو اب؟ ما هي بيلد على فكره، انت لو قلت له اي برومبت عبيط، سوري يعني في اللفظ، هيعمل لك اللي انت عايزه كله، وهيعمل لك بروجكت راننج ويشتغل ويترفع برودكشن ويبقى كل حاجه ومية مية. ولكن تعالى كده عدل. تعالى بقى لما انا اجيبك كده في الانترفيو واقول لك انت رافع ده على جيت هاب، تعالى اشرح لي انت عامل الفانكشن دي ليه. على فكره بتحصل كتير لما بلاقي في شخص كاتب حاجه، هو الراجل ده مقدم بوزيشن جونيور، فهو لو عارف الحاجات المعينه اللي هو كاتبها ده كده يبقى راجل تنين. لا طب تعالى. وعلى فكره بنسبه 90% بيخيشوا، تلاقيه قاعد كده ستك. لا اصل دي كنت مش عارف، ما كنت دي ما تحطهاش. ادام انت رفعتها لي على جيت هاب في الاكونت بتاعك وحاطط الريفرنس بتاعه في السي في، هتسال فيه. والله حلوه سجع فيها سجع ادام حاطط. المهم يعني، فتاخد بالك انت حاطط ايه. طبعا احنا اتكلمنا عن سيكشن السكيلز في الحلقه الثانيه من السلسله اللي احنا بنعملها دي، وشرحنا يعني ايه تكتب السكيلز وايه السكيلز اللي انت تكتبها بالظبط. فاللي انا عايز اوصله لك من الفيديو ده، عشان الكومنتس بتاعت الناس الكتير قوي اللي جت، انا فاهم وحاسس بيكو، وانا كنت في مكانكم في يوم من الايام، ما كانش عندي بروجكت، ما عنديش اكسبيرينس، ومضطر ان انا اكتب سي في عشان ابدا اقدم. فالقوه اللي انت تبدا تعمل بروجكتس انت اللي تعملها وتبدا تحطها في السي في بتاعك. طيب نقطه تانية اقوى من النقطه الاولانيه، سيبها لك بقى الفيديو الجاي ان شاء الله في الحلقه رقم 4 من سلسله كواليس الشركات، اللي هي بنبدا نتكلم فيها عن الشركات. لو انت مهتم اعمل فولو سبسكرايب، سيب لي كومنت، اعمل لايك، اخلي الموضوع يبقى فيه شويه موتيفيشن ليا اللي انا اكمل السلسله دي. فلو عايز نكمل السلسله، والسلام عليكم.